السلام عليكم، j'espère que راكم ملاح. اليوم نفهمكم علاش مانيش نبان في اليوتيوب من مدة، parce que بديت واحد الخدمة جديدة اللي اسمها print on demand على الانترنت، يعني نبيع des designs sur des pulls، des designs originaux. Par exemple هاد le design اللي اسمه ما نقدرش نروح نبيفواكي، نخليكم التصويره ديالو، ولا هاد ال design اللي سميتو حشيشة الطالبة معيشة. وكاين plusieurs designs واحد اخرين اللي تقدروا تلقاوهم على les deux sites اللي راح نخلي لكم تحت الرابط ديالهم. تقدروا تلقاو هاد les designs sur plusieurs supports، des pulls، des mugs، des sacs de sport، et cetera et cetera. Donc الى عجبكم un design sur un pull ولا sur un mug ولا sur un badge par exemple، تقدروا تشريوه من هاد le site ويبعتوه لكم عبر البريد. يقعد à peu près 15 à 20 jours ويلحق لكم. En tous les cas يخليو لكم الوقت اللي باش يلحق، وإلا ما لحقش ما عليكم غير تروحوا للبوسطة وتسقسيو إلا عندكم un colis على اسمكم تما تعرفوا. Donc ما تنساوش إلا راكم جدد تابونيو، تخليو لي un commentaire إلا عجبوكم les designs، un j'aime، وما تنساش الجرس باش تلحق لك كل فيديو نحطها على هاد la chaîne.